مازلنا باش نتواصلوا معاكم، باش نتواصلوا في اطار موعد متاعنا ساعتين فرح ان شاء الله. على كل نعطيكم المعلومة الحلوة البنينه المزيانه، ذاك علاش شوية اخر باش يكون عندكم موعد مع astuce beauté. astuce beauté وحاضره معنا الهام الصغير، خبيرة تجميل. صباح الخير الهام. صباح الخير. شنو احوالك؟ الحمد لله. قدم لنا الميكرو، سمعنا الصوت العذب والشكل الجميل، لانه باش نحكيو على الجمال نحن اليوم. bien sûr. الهام الصغير c'est un nom homonyme على خاطر فما زاده زميله صحفية اسمها الهام الصغير، وبالمناسبة هذه نحيوها الهام اللي متواجدة في الامارات العربية المتحده. donc اليوم حاضره معنا الهام خبيرة التجميل باش نحكيو الهام اليوم على le make-up du jour، مكياج نتاع النهار، حاجة خفيفه. نعرفوا اللي الطقس سخون، نحن في فصل الصيف pratiquement، برشا des produits cosmétiques مع اشعه الشمس ينجموا يضروا، زاده كيف كيف مع اشعه الشمس يسهل عملية التعرق. donc ديما المكياج تلقاه سايل، الكحل طايح اللوطه، ال fond de teint مبقع، الحمير مغدر. donc هذا كل باش نحاولوا on l'évite في فصل الصيف. وشنو ما les astuces المهمين اللي باش نعملوهم وباش تقدمهم لنا انت الهام؟ Alors, donc pour commencer, فما des préparations تصير عند كل مرأة normalement في دارها. عندها une crème du soir, une crème et une crème du jour, elle est obligatoire pour l'hydratation de la peau. Donc هذا le minimum معناتها نتاع l'entretien. على خاطر وقت اللي تبدا القشرة شايحه c'est normal كي باش نحطوا des produits باش يولي فما القشور باينة وكل شيء. القشور pour les peaux sèches، وفما اللي تبدا فيها برشا معناتها تزيت برشا كيما نقولوا نحن، يولي يسيل المكياج بصفة عامه، que ce soit ال fond de teint ولا ال crayon ولا اللي هو. نبداو بشوية بشوية pour le fond de teint. فما ثلاثة حاجات، يا اما باش تعمل un écran solaire. لازم، il est obligatoire. L'écran solaire. Les 3 dernières années معناتها في تونس الصيف ولا ياسر سخون، معناتها مش كيما العوام اللي قبل. Donc il vaut mieux une protection للوجه. Donc soit تعمل l'écran نتاعها. وكان باش تعمل l'écran نتاعها باش تزيد une couche نتاع fond de teint liquide، وباش تزيد لازمها compact pour bien fixer le maquillage وباش يبدا، donc ça sera trois couches. انا à mon avis ننصح une fond de teint mousse وتكون SPF موجوده. donc un fond de teint mousse و SPF يكون فيه حماية للشمس. Oui. Voilà. Donc déjà, trois en un. Ça fait trois en un. Voilà. اي تو فما ال BB crème وال CC crème. وفما موجودين في les marques الكل، في les prix الكل، في les points الكل. معناتها لازم باش تلقى la cliente باش تلقى معناتها اللي حاجتها بيه. Obligatoirement يلزم فما une protection في ال produit اللي باش تستعملو. نمشيو لل traçage des sourcils. Normalement في ال maquillage du jour à éviter. نحن توا النساء في تونس ولاو ياسر يحلوا les réseaux sociaux، donc ولاو ياسر يتبعوا les vidéos اللي يلقاوهم هذوكم، c'est des maquillages de soirée. هما يشوفوا المانكان تخرج بها في النهار، alors que c'est pas ça. معناتها هذيك فما éclairage كبير وفما beaucoup de facteurs معناتها les vidéos هذوكم. Donc à éviter le traçage des sourcils. Normalement limite بالنسبة لفما ناس عندهم هكا les sourcils ياسر fins وكل شيء، تقول لك انا ما نجمش نعمل fond de teint، donc نولي fade برشا وكل. Donc تاخذ un mascara sourcils déjà، معناتها تشيح ال pinceau على الاخر، à peine ما تعمل بيه هكا تمشط بيه شويه، يعطي un effet très naturel ومزيان. اي donc هذا بالنسبة لل traçage نتاع ال sourcils. و surtout فما برشا نساء يمكن الحاجب نتاعها تلقاه مضروب شوية ولا ما عندهاش شعر في المنطقة القداميه، donc juste traçage خفيف، مش ناخذوا هاك الجيل ونبداو. Voilà, surtout pas ال pinceau. ال pinceau وال gel هذاك à éviter، و surtout كي يبدا الشعر فاتح، لانه باش يولي فما ديما نحاولوا نقربوا لون ال sourcil، الحواجب للشعر. Les racines نتاع الشعر. ما تاخذ فما ما في بالك. فما موضة جديده. ساعات تلقى les racines تاع les racines لون وال longueur pointe لون، donc ديما خليك en relief مع les racines نتاع الشعر. من بعد نمشيو لل un petit blush. Donc pas de contouring في النهار et pas de highlighter في القايله. Limite عشيه نجم تعطي هكا lumière صغيرة زاده. و donc في القايله فما assez de lumière من الشمس، donc ما نزيدوش. اما انا وياك توا عاملين highlighter زوز. معناتها في الراديو عندنا éclairage وعندنا برشا حاجات. وال rouge à lèvres، ال rouge à lèvres توا la tendance من عام حتى السنة قاعدة تمشي les rouges à lèvres mat. Donc il vaut mieux des baumes à lèvres ديما معانا. Donc خاطر sinon باش يتضروا الشفايف، معناتها لازمهم une hydratation، خاطر في اي marque وفي اي texture راهو le rouge à lèvres mat ديما باش يشيح plus ou moins شفايف. باهي، donc بالنسبة للعباد اللي ما تنجم تخرج كان كي تعمل pinceau، شنو هو les astuces اللي نجموا نعطيوها لهم باش ال pinceau هذاك ما يسيلش والا الماسكارا ما يسيلش؟ ال pinceau هو à éviter في tendance، نحكي 2020. فما ناس تحب ديما تعملهم. Pinceau، ما نحكيش حتى ال pinceau يفوق العين، فما شكون يعمل الكحل خاطر تلقاها عينه صغيرة يحب يكبر فيها شويه. كحل waterproof معناها، فهمت؟ Donc هو حتى الكحل waterproof صحيح بالماء والا بالعرق ما يسيلش، اما مرات يهبط شويه. Donc est-ce que نحطوا poudre libre تحت العين باش هو راهو الموس هو ديما عندنا anti-cernes. بالنسبة surtout فما ناس عينيهم ياسر cernées، donc يعملوا l'anti-cernes، بعد يعملوا ال fond de teint نتاعهم. Donc déjà تحس la zone هذيا تبدا bien camouflée، معناتها que ce soit في les cernes ولا حتى كان يتيح عليهم الموس تولي تعطي effet poudre. Donc à peine ما تعمل لها هكايا بصبعك تنظاف، معناتها مش كيما par exemple كان يبدا الكحل يبدا ايلاينر. فما شكون يعمل ايلاينر ولا ياخذ la pâte بال pinceau ويكحل بها من داخل. Donc هذيك مشكلة خاطر elle est pâteuse. Donc généralement نعملوا crayon noir عادي تكحل به من داخل. Donc هو خاطر ديما يبدا poudré شويه، معناتها حتى كي تيح على البودغ هذيك ما يقلقش، معناتها à peine هكا ما تمس ولا تنظفوا يتنحى. اي، donc كي نستعملوا ال fond de teint mousse يسهل لنا، بالنسبة للعباد اللي يعملوا crayon noir يسهل لنا حتى كي تيح هكا بمسحه صغيرة نجم يتنحى. وكيف كيف زاده نحاولوا نختاروا un crayon waterproof نحطوا une poudre libre خفيفة كيما ال banana powder مثلا اللي تنحي اول حاجة التصبغات. Libre، il vaut mieux تعمل fluide، معناتها ال fond de teint نتاعها تكون liquide. نجم تلقاها زاده en SPF، معناتها فيها protection solaire. تعمل ال fond de teint liquide وتعمل poudre libre نتاعها ولا. Donc عندنا حالتين، يا اما نستعملوا موس فيها SPF والا نستعملوا un écran avec une poudre فيها SPF، خاطر فما des poudres زاده فيهم SPF. Trousse SPF. للصيف. يا للصيف. Donc ديما كي نختاروا المكياج نتاعنا نحاولوا الخبراء التجميل اللي يكونوا موجودين في الحوانت ونقولوا لهم حاجات تقي من الشمس، حاجات waterproof باش ما تسيلش، على خاطر باش نتفاداو هاك السيلان نتاع المكياج. بالنسبة للعباد اللي قاعد تسمع فينا وما فهمتش شنو SPF، هي c'est un terme يخلينا نقولوا ال produit هذاك موقي، فيه وقاية من الشمس. وهكا يكون المكياج du jour نتاعنا، donc حاجة soft، حاجة كلير، نبعدوا على زاده اللون الاحمر في الصباح. هما les couleurs tendance السنة déjà c'est les couleurs pastel، c'est plus ou moins معناتها tout ce qui est un rose poudré، un معناتها les nudes. كلهم c'est les tons du nude، les tons du pastel. Donc بطبيعتنا on est ايوه، فما عباد ils osent، معناتها surtout نساء elles osent. فما un autre style، فما les maquillages cocktail نحن نسميوهم. هذاك نحكيو فيه نهار اخر. هذوكم برشا الوان وبرشا جو نتاع بحر زاده. فما شكون يماكيج في البحر. لا، هذوك ربي معاهم اللي ماكيجوا في البحر، على خاطر déjà les produits cosmétiques هما déjà في الشمس ينجموا يعملوا برشا مضار للجلده. Donc il faut éviter impérativement انه نماكيجوا في البحر، الا اذا عندنا un écran teinté، خاطر ساعات فما عباد ما تحبش تعوم وتحب تمشي juste باش تغزر البحر وتحب تكون في قمة من الاناقة والجمال. Donc un écran teinté، حاجة خفيفه، gloss خفيف هكا scintillant في البحر باش يعطيك l'effet نتاع ال fraîcheur. هذايا اللي ننصحوا به مستمعات نتاعنا. يعطيك الصحة الهام صغير، خبيرة تجميل. باش نمشيو فاصل صغير ومن بعد راجعين باش نحكيو brico déco.